منور بنور الوحي وخال لي خير العلوم المحيي أنه هو العدو والبيان لذل بدولي بها غيان فرق من كتابني مدهور وبحروف تنهى ننهور بسم الله الرحمن الرحيم ملكني القرآن خير المرسلين بخدمة الأمير خير المرسلين ملكني القرآن مهنئا سلام وكل من قام عزايا سلام ملكني القرآن والحديث من قال لي طويل والتعليم ملكني القرآن رب العالمين لوجه الكريم بالعالمين ملكني القرآن رب وكفى وفيده منه إلي وكفى ملكني القرآن والفنون من لسوى يساسع الأمينا ملكني القرآن للجماعات موني كفاني مغرب المنان ملكني القرآن تمليك الجميل وللسؤال مداري الأسوأين ملكني الكتاب رب منزله وقال لي خرا به ومثله ملكني الكتاب رب منزله وقال لي من خرا ومثله ملكني الكتاب ربنا الكريم وإنني عليه سكر ملكني الكتاب والحلال والنافع للمفلا إدلالا ملكني الكتاب والحديث من قال لي التأويل والتحديث ملكني الكتاب رب الأكرم وقاله إلى المكرم ملكني الكتاب غير المرسلين وقاله إلى غير المرسلين ملكني الكتاب غير المرسلين وليكفى ليل غير المرسلين ملكني الكتاب غير المرسلين دنيا وأخرى بإمام المرسلين ملكني الكتاب باقي البصر خالد ومان نعم لسعد عصر ملكني الكتاب والحديث باقي به كتب التمريز ملكني الكتاب ربنا الصمد الرافع السماء من خير محمد ملكني الكتاب ذو الكلام بلا مدرة ولا ملال ملكني الكتاب بهذا الزمان كل يدي بأمره وتسمع سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.